السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا بلوانك يا كمسين كرو إن شاء الله أمانة كنيتان كان لي كنو غندان دكابه بكنتين تون كله وان الرجرا سليجي تكا كدكا الرجرو أرد اللي كنو تي جودري بردان فرا لما سنتي رجرا ما شاء الله. ونيلين راشين اللين فيديو كان انت سنيرجع أتجرا إن اللينه إن شاء الله. بكتين مانك تين دكوا ورقة سوداني في الرواية ورا إتأجي سنة جنة منا براك عايفي منا والله إساني كمنا دا ريفوجي دوراني كمان إساني دا كاير راجع رامي كدلها جبا كابو كيسا كعايفي إن شاء الله كونوا أفتامي في ربين إس جنة فردوسا إسينها أفو إن شاء الله تعالى. دار بافتني ربنا آخرة في الدنيا دار إسنا جنة الفردوس إسن هاك أنا نسو وان ياتني في وان أفتني في وان أفتن إن شاء الله جيت في نكونوتي دوبا كان مال جتان وران كونوتي كان جمعتو بدورة كنو فراشي ررني دعار رف جرا دعار رافوت ربي فراشي رنوكي تبو ما شاء الله فراشي رسيا كاو آمين أبو جينة فردوس إنسيا ربي آمين أبو جمعتو بدو غراك كيس ستايرو آمين أكيسين جمعتيستي آمين والله وفات دائما تيوفيستي تقول لا ديم تقول لا كمان قبض وفات تكان قبض هذا فوتي فراشي رنوكي تبو ربي فراشي رسيا كاو إن شاء الله تعالى أبو الله بتكان قبل فوتي كلا براشي نوانا ددان بوفتي جبت أبو ربي والله قدوة أنا جعلت سياي آمين آمين أبو ربي سيها كارو كتير كارتك آمين آمين أول جمّني جرّا كمالي جمّت شوغاري كمناري آمين آمين والله ما شاء ربي الله سيها ما شاء الله. هي إن شاء الله عندك جيتنا بلوان كيا إن شاء الله راشين اللي نكونوا تأجرا أفات اللي نكونوا تفني في نوان بس إن شاء الله وسان والنبي تتني اللي يا رب جده إن شاء الله تنال دياري